السلام عليكم شباب، اخباركم، اموركم؟ باعوا هاي المعجزة صارت عند الاتحاديه. طبعا غاز ما عندنا احنا، زين نخدر شاي وباع العين مشتغله وحدها. وباعوا شاي وباعوا احمد البصراوي. اللهم سبحان صل على الله. محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. اخوان، هاي المعجزات، زين احنا حاليا بارض المعركه، شوفوها. وشاي. ما عندنا فشي نسوي عليه شاي، الدبة فارغه. زين وهاي باعوا باعوا. هذا المنظم. هذا المنظم. شوفوا. وهاي الدبة فارغة. دا تشوفون لو لا؟ اللهم صل على اللهم صل على محمد وال محمد. نعم، باع شاي اللي يدخن شلونك؟ باع ارض اللهم المعركة. صل على محمد وال محمد. باع ارض مؤمنين. باع ارض المعركة ايش قد مبروكه. شوي حسين، شوي خل صور. حسين حسين، وخر خل صور من هناك. شاي وين شاي؟ شوفوا هذا المنظم. هذا الطباخ. وهذا احمد البصراوي. صل على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. صور الصوت من البداية للنهاية. راح ابو المطبخ يجيب التمه. اسمع اسمع، خلينا نصور المنظم، باع المنظم شباب. اللهم صل على محمد وآل محمد. طيب شاي، طيب شاي من وهاي الدبة فارغة. بعدين وهذا الطباخ. شيل الطباخ ابو علي، خاف تقولون يعني اكو فد شي كان جوا او فد شي باعوا له. خل نصوره من جوا، خاف يقولون حاطين قنينه او فد شي. باعوا. ابو علي. باعوا شباب، قدرة إلهية طبعا. هذا بزوار ابو علي. خل نصور. ادعونا بالتوفيق. من أرض المعركة، من أرض الأنبار، صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. واقطع. لا وين؟